حطيت لهم الاكل اهوت. بسم الله الرحمن الرحيم. الصغيرين اهم بياكلوا عادي من العلف العادي. في ناس بتقول العلف اللي هو المخصص للارانب الصغيره عمر ما جبته طبعا، عمر ما جبته. الارانب بتتفطم برميهم مع التانيين زي ما انتوا شايفين واخدين معايا على في الفيديوهات اللي فاتت كلها اهو. يعني مش بخبي عليكم، انا بحط الاكل قدامكم وبعمل كل حاجه قدامكم. فالارانب كلها بتاكل مع بعضيها. طبعا يعني الارانب ادام دخلها عدوى احنا بنقنع نفسنا يعني بنحس ان احنا اخطأنا في حاجه معينه، ان هم كانوا مع الكبار. يعني حصل اي مثلا اي حاجه ملوثه كلوها. البرسيم جاب لهم اسهال، العيش جاب لهم انتفاخ. فطبعا احنا بنقنع نفسنا بالاخطاء دي كلها وبالحاجات دي كلها، انما هي والله العظيم ولا اخطاء ولا حاجه. بصوا يعني دي حاجه بتاعت ربنا. ادام انت ما بتهمليش في تربيتك للارانب، فانت يعني ايه ما تحاوليش، يعني ما تخليش اي حد يحاول يقنعك ان انت غلطانه. تمام. يعني معلش انا باجي افطم الارانب بروح حطهم مع الكبار، انتوا طبعا متابعيني في القناه وعارفين كل ده. برميهم مع الكبار زي ما انتوا شايفين اهوت وبياكلوا معاهم. دي الارانب اللي هي لسه مفطومه اهي. بص هو في قلب الطبق اساسا، مش بياكل من الطبق ده، هم في قلب الطبق نفسه. تمام. كل دولت الارانب اللي هي كانت مفطومه، دول اللي كانوا يعني دول اكبر من دول. يعني دولت والده، دول والده تانية. اللي جنبيه ده والده، والاصفر اللي بيخش في وسط اهو دوت برضو دي كانت والده تانية. اعمار بقى واحجام واوزان، انا بصراحه ربنا ما عنديش الدماغ اللي افضل افتكر دول كام ودول كام ودول كام. كل اللي انا فاكراه ان انا طلعت الاسبوع اللي فات دوت اوردرات وحاجات كتير طلبت مني، فطلعتها عشان اخف من الاكل اللي انا بجيبه، وفي نفس الوقت يبقى دخل برضو يجيلي. طبعا غير الفيديو اللي انا كنت عاملاه بالفلوس اللي انا كنت بايع بيها. دول طبعا انا مش كل ما هبيع حاجه هنزل لكم هتقولوا ايه الست المبالغه ديت وبتاع. في ناس هتحس ان انا مبالغه، انا مش مبالغه خالص. الارانب كلها خير، اللي مربي ارانب عارف كل اللي انا بقول عليه ده. تمام. الارانب دي كلها اللي هي لسه طالعه، فانا طلعت اللي هم الكبار، مش الكبار قوي على فكره. يعني بص اللي انا طلعتهم الحجم ده، لان ناس كتير هي كانت طالبه الحجم دوت اهو. ابعد لكم برضو الكاميرا اهو. دون يعني دي ارانب شمرت، بتبقى عايزه اقول لكم ان شربات. هو مش صغير، الكاميرا بس ظلمه شويه اهو. واللي جنبيه دون برضو كل دي والده واحده، اللي جت دي امهم، ودوت اهو اخوهم اهم. الاحجام دي كلها كانت والده واحده. تمام. طلعتهم كلهم. اللي هم كانوا بعد دولت بيومين ثلاثة، مش بكتير يعني. دول برضو هيطلعوا ان شاء الله الاسبوع دوت. انا بطلع ارانب كتير، يعني انا اقربها في ناس اتصلت عليا زي ما حكيت لكم قالت لي اعملي لنا اكل وعشان جالي ضيوف على غفله وبتاع. يعني ناس فاتحين محل جنبينا، واحد يعني على راسي. قال لي ام ياسمين انا عايزك تنقذيني، انا في موقف وحش ومش عارف ايه. قلت له انت تحت امرك. انا عايز اي اكله، طبعا انا بعمل اكل وابدارات وحاجات من ديت للناس القريبه مننا، اي حد بيبعت لي. يعني الحمد لله ابتدت تمشي الحمد لله. فقال لي عرفت ان انت بتعملي اكل وبشوفك وكده على النت، فممكن؟ قلت له طبعا ممكن. طب انت ايه اللي متوفر عندك؟ قلت له عندي لحمه وعندي فراخ وعندي سمك وعندي كبده وعندي حواوشي وعندي. قال لي لا عايزين اكله حلوه. اكله حلوه يعني اعمل ايه؟ ما جاش في بالي ان هو عايز ارانب، فهو بيقول لي ايه انت بتطلعي من الارانب اللي عندك دي؟ قلت له ايوه لو عايز منها قول لي. قال لي ايوه عايز والله انا مكسوفه اقول لك وكده. قلت له يا عم انا عاملاهم ببيعهم، هو انت هتتكسف من ايه؟ قول لي انت طلباتك ايه. قال لي انا جاي لي 6 نفار. فقلت له ايه يبقى نذبح 2. الاتنين ب10 حتت.
طبعا اللي هياخد حته بتاع اللي استكفى بحته، اللي هياخد حتتين. قال لي لا، خليهم 3. قلت له هما 2 كبار هقطعهم لك كل واحد 6 حتت. فطبعا قطعتهم له وعملتهم له. طبعا طلب عليهم ملوخيه، قلت له الارانب بيتعمل عليها كل حاجه. قال لي لا، اعملي لي ملوخيه، هم عايزين ياكلوا ملوخيه. عملت له ملوخيه وبتنجان مخلل وليمون وفلفل وزيتون، كل دون. وبعته له، اتصلت بيه بصراحه، هو اللي جه خدهم من اول الشارع كده. طبعا في حلل من عندي، وهو طبعا جارنا هنا وجاب لي الحاجه. فعملتهم له بصراحه وربنا رزقني فيهم. يعني بسم الله ما شاء الله. هو الارنب، الارنبين كانوا عاملين 3 كيلو و600. طبعا حسبتهم له المبلغ وحطيت عليهم. هو جاب لي الملوخيه وكده. طبعا انا حطيت سمنه، حطيت توم، حطيت توابل من عندي. آه، فحسبت له الحسبه يعني، وهو قدرني بصراحه. ربنا اداني بزياده، ربنا يبارك له يا رب. وفي نفس الوقت يعني انا برضو حلت له مشكله كان هو محطوط فيها. وقعد يوم والتاني والتالت ولا قال لي ايه اخبار ولا تسلم ايدك ولا اي حاجه. فطبعا بالصدفه كده معديه من قدامه وبشتري منه حاجه يعني. فقال لي، قلت له انت ما قلتليش يعني ايه رايك في الاكل وكده. قال لي هقول لك ايه، انا اكن الحاجه هي اللي عملت الاكل ده. والله العظيم فكرتني بامي. هو مش صغير يعني، هو برضو سنه من سني كده. قال لي انت فكرتني بام الحاجه واكل البلد وحلاوه اكل البلد. وحاسس ان انا كنت قاعد في وسط البلد، كان ناقص شويه زرع بس حوالينا. طبعا يعني خلاني فرحت بصراحه، فرحت من الكلام يعني، غير اللي انا كنت متوقعه خالص. كان هيقول لي مثلا ايه، كويس الحمد لله تسلم ايدك وكده. انما يعني بصراحة يعني ما يشكرش في نفسه الا ابليس. بس هو بصراحة يعني رفع من روحي المعنوية شويتين كده. وكلهم بألف هنا. وفي ناس كتيرة أوي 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 اتصلوا عليا عايزين أرانب فورا. جالهم ضيوف، او هم مثلا نفسهم هفتهم، اتفرجوا على فيديو ونفسهم هفتهم على اكلة ارانب مش عارف ايه. كل الناس حواليا عارفة ان انا ببيع الارانب وبعمل اوردرات وبعمل الحاجات دي. تمام. آه بسم الله ما شاء الله. يعني انا طلعت منهم تقريبا، يعني انا بقول لكم تقريبا مش بالظبط، بتاع 20 ارنب. زادوا طبعا عشان انا الارانب اللي هي الصغيره كبرت. اهو الابيض اللي بيجري ده كانوا قد المفطومين دول كبر، واللي قبلهم كبروا واللي بعديهم كبروا. فطبعا الحاجه يا جماعه مش واقفه على حالها، لا بتكبر. انا بطلع منها واللي بيطلع بقى تحسوا ان انا ما فيش حاجه بتطلع. تمام. انا عارفه انا بعمل ايه. انا عارفه وبقدر كل حاجه. يعني انا بطلع اللي دولت. يعني ولدت عندي بكتير خالص 4 5 مرات، ما بخليهاش اكتر من كده. ناس طلبت مني ارانب للاكل للذبيح، بقوم بدبحاهم، بعرفهم ان دي امهات. انا ما عنديش الا هم، لان يعني يا اما تكره كبار. تمام. بخلي بقى اللي هم بعديهم اللي طالعين، اللي هم الشمورت اللي هم الصغيرين، او اللي هم البكريين دول، بخليهم بقى للولادات. لان ما بخليش الحاجه تولد زياده عن حقها يعني. وفي نفس الوقت لو حد طالب مني ارانب للتربيه، ما بنصحهمش بارانب والده عندي كذا مره، لا بديهم الارانب اللي هي لسه جديده. تمام. عشان ياخدوا منهم ولادات وتبقى كويسه وصحتهم كويسه معاهم. محبش الغش ابدا، ما بحبش ان انا اداري على اي حد، بصارح. الصراحه راحه، زي ما الناس كلها بتقول الصراحه راحه. فعلا الصراحه راحه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. الارانب المفطومه بتاكل اي حاجه يا حبايبي. بالنسبه ليا هتسمعوا كلام الفيديوهات التانية، هتسمعوا كلام الناس اللي يقولوا لكم هاتوا علف نوعه كذا، نمرته كذا. مش عارفه الارقام دي، انا ما بعرفش فيها خالص. برمي برسيم، برمي عيش، وهم بياكلوا كل حاجه. لان انا برمي العيش بقناعه، برمي البرسيم بقناعه، برمي العلف بقناعه، مش برمي الحاجه بهبل. بحيث ان الحاجه تاكل العيش مش بكتره يحصل لها انتفاخ، ياكلوا البرسيم بكتره يحصل لهم اسهال، ياكلوا العلف بكتره يعطشوا ويموتوا من العطش حتى لو حط لهم ميه.
كل دون لازم بقناع يا حبايب قلبي. يا رب الفيديو يكون خفيف على قلبكم، ونوروني في البث بكرة ان شاء الله الساعة 10 ان شاء الله يا حبايب قلبي. هعمل بث الساعة 10 بإذن الله، انتظروني من 10 ل 11 تقريبا كده. انا كنت عامله بس من شويه وناس كتيره حضرت معايا ونوروني وشرفوني، على راسي ام شهد وام عمر وناس كتير قوي من الجزائر ومن تونس. ربنا يصلح حالكم يا رب، ومن اليمن ربنا يصلح حالكم ويبارك لكم يا رب. نوروني طبعا ورفعوا لي البث، والحمد لله عدت على خير باذن الله. بكره انتظروني ان شاء الله من 10 ل 11 باذن الله. لسه ما حددتش الميعاد، بس هو تقريبا في الميعاد ده ان شاء الله. الوقت الارجح يعني اللي انا برجحه الساعة 10 باذن الله. يلا حبايبي اشوف وشكم بخير، سلام عليكم.